السلام عليكم. هذني 4 شادات ب7 رياش، 2 رمانيات و2 شمعيات، و2 فحلة رمانيات راس وذيل، وهاي طيرة باصفر. هذا الفحل الثاني. هذا فحل، وهذا الفحل الثاني، وهاي طيرة باصفر 7 رياش. هذا شمعي لابو، وهذا الشمعي. الشادات الزوج ب25، والكبار ثلاثتهن ب60,000 رايته. هذا الفحل رماني، وهاي الطيرة، وذاك الفحل. هذول ب60 بيعة وحدة. والشادات اللي ريتين الزوج ب25 قفل. الرمانيات 2 و2 شمعيات.